السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين الحضري. مرحبا بكم في دروس ديال لاكسيس. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الدرس الثاني غنتعلموا فيه كيفاش نكريو باز دو دوني، نكريو لي تابل ou les relations entre les tables. Donc partie numéro 1, création des tables and relations. Donc question numéro 1 قال créer sur Microsoft Access 2019 la base de données gestion hôtel, enregistrez-le dans le disque local D. Donc غنفتحوا لاكسيس ديالنا، ها هو اكسس. غنمشيو هنا نعملو باز دو دوني فيد، غنكليكي واحد ان سول كليك صافي. هنا لو نون ديال الفيشي صافي، غنكتب جيستيون دوتيل. هنا اذا كريت كريات تسجلي في الدوكيمون، دونك من الاحسن نختار لومبلاسمون ديالي. صافي غنضرب مثلا هاد باركورير، غنمشي لديسك لوكال دي، ها هي ديسك لوكال دي ديالي، المهم هو اليو اس بي ماشي مشكل. جيستيون دوتيل غنكليكي على اوكي، غنكليكي على كري. دابا هو انا هيدا شنو عملنا؟ كرينا واحد الباز دو دوني اللي اسمها جيستيون دوتيل. باغ ديفو كيعطي لي واحد طابل 1. صافي دابا حنا سالينا كيسيون 1 صافي. دابا غنمشيو نشوفو كيسيون نيميرو 2. قال لك créer les tables suivantes en respectant les types, les tailles ainsi les contraintes. دونك دابا حنا عندنا واحد الطابلو اللي شرحت لكم قبل. دابا خصنا نكريو هاد الباز دوني هادي. دابا غنكريو الطابلو الاولي اللي هو الطابلو ديال كليون. هادو هما لي كولون اللي فيه، دابا هما اللي كاينين هنا وكيشرحوا لنا هنايا. دونك كاين كود كليون، كاين سيفيليتي، كاين لو نون برينون لادريس فيل دات دو نيسونس نيميرو دو تيليفون. صافي. دونك شنو غنعدلو؟ دونك شنو غنعمل دابا؟ هادو هما الاسماء ديال لي شون، هادو التيب ديالهم، هادو لي تاي وهادو لي كونتران. صافي. دونك شنو كنعمل؟ كنمشي لطاب نيميرو 1 كنضرب فيه كليكي باليمين، كنمشي مود كرياسيون. دابا انا كيقول لي الاسم ديال الطابلو، صافي غنسميه طابل كليون. صافي طابل كليون غنكليكي على اوكي. صافي دونك هو كيعطي لي هادو لي نون ديال الشون، ها هما. هنا التيب دو دوني هي اللي عندي هنايا. لا طاي حنا غنشوفوها نتا حيت كتبان، وهذه الديسكريبسيون اذا بغيتي تكتب شي كومونتير ولا شي حاجه. دونك شنو غنعمل؟ ما نكتبش هاد نون دو شون. نون دو شون هو الاسم ديال الشون ديالنا. دابا حنا نبداو من هنا، كود كليون سيفيليتي لو نون برينون لادريس فيل دات دو نيسونس نيميرو دو تيليفون. هو باغ ديفو الاولي كيعطيك لي بريمير اللي شرحت لكم مره قلت لكم بانه ما كيتعاودش. دونك غنجي هنا غنعمل كود سي ال تي. من الاحسن تفاداو ليسباس في الاسماء، وتفاداو تيريد 6 اللي هي ناقص. يعني اذا كان عندكم شي حاجه شي اسباس ولا شي حاجه دائما عملوا تيريد الويد بيناتهم. صافي. وديك الساعه نوريكم اذا بغيتو تبان في الطابلو تبان يعني بالاسباس وكيفاش كنعدلوها. دونك دابا اول حاجه نبلاصي لي كولون تحت بعضهم. انا من هنا كود ديال من هنا السيفيليتي، هنا عندي لو نون، هنا عندي لو نون، هنا عندي برينون ياك، هاي برينون، هنا عندي لادريس، هنا عندي الفيل، هنا عندي دات نيسونس، هنا عندي نيميرو دو تيل، نيميرو دو تيل. صافي دونك حنا سالينا هاد البارتي هادي. دابا خصنا نعدلو لي تيب. دابا كود دو كليون النوع ديالو نيميريك، يعني يقبل غير الارقام، ما يقبلش الحروف ولا شي حاجه، يقبل غير الارقام. دونك غنجي لهنا غنختار نيميريك. سيفيليتي قال لك هنا تكست، غتجي هنا تخليها التكست كور كما هي. المهم باش نشرحكم هاد لي تيب غنشرحكم غير باختصار، ديك الساعه نشوفهم بالديتاي. كاين هنايا تكست كور وكاين تكست لونغ. شنو الفرق بيناتهم؟ تكست كور وتكست لونغ جوج بهم كيقبلوا الارقام والحروف ملي غتجي طابي، يعني كيقبلوا الارقام والحروف. تكست كور محدوده في 255 حرف، تكست لونغ يعني كتقبل اكثر من 255 حرف. دابا نتوما الاغلبيه تختاروا التكست كور. فوقاش غتختاروا التكست لونغ؟ مثلا اذا كان عندكم شي باز دوني فيها كومونتير يكون فيها مثلا بلا بلا بزاف داكشي، ديك الساعه من التكست لونغ، يعني حاجه اللي فيها اكثر من 255 حرف كتعملها تكست لونغ. نيميريك يعني كتقبل الارقام سواء كانوا اعداد صحيحه طبيعيه ولا اعداد عشريه. غروند نومبر اذا كان عندك شي يعني نيميريك ديال كونتيتي ديالو كبيره بزاف. هنا دات اور يعني كيقبل التاريخ والساعه. مونيتير باردون، مونيتير يعني الفلوس العمله. نيميرو اوتو هو يعني عدد ولكن كيتانكريمونطا اوتوماتيكمون، يعني مثلا ما كيخليكش تيناتيزي. مثلا كليون الاولى يعطي واحد، كليون الثاني يعطيه جوج، كليون الثالث يعطيه ثلاثه، يعني كيتانكريمونطا اوتوماتيكمون. وي نو يعني مثلا غتكون شي يا وي يا نو. حنا غنحتاجوها في التي بي ديالنا هنا سال دو بان، واش كاين سال دو بان ولا ما كاينش. اوبجي اولي بور ستوكي مثلا دي زيماج. دابا هادو كانوا كيخدموا به بديك الاكسس اللي قدامي. دابا حنا يمكن لك تستعمل غير هذا بيجون، حنا نشوفوها من بعد. ليان ايبر تكست مثلا بحال الايميل كيعطي لك مسطر بالزرق، واذا كليكيتي فيه كيفتح لك ديك السيت.
بياس جوان اذا بغيتي تعمل مثلا شي فيشي وورد، شي فيشي اكسل، شي ايماج كالكولي كتحسب اوتوماتيكمون، حنا نحتاجوها في التي بي. اسيستون ليست دو شوا مش كنعدلو ديك الليسته اللي شفناها في الاكسل فاليداسيون دي دوني، مش كتعدل لائحه الاختيارات. صافي دابا انا شرحت باختصار، ولكن في التي بي حنا في التي بي حنا كيبانوا لنا وحده بوحده كيبانوا لنا الدور كل وحده. قلنا حنا كود دو كليون غتكون نيميريك، دونك خليها كيما هي تكست كور لادريس تكست كور فيل تكست كور غنمشي نتا دات دو نيسونس غنرجعها دات، ها هي دات اي اور. نيميرو دو تيليفون كنعملوها تكست كور باش ديك الصفر يبقى، حيت اذا كانت نيميريك غيزول لنا ديك الصفر. صافي دونك حنا سالينا هاد البارتي هذا. شوف ملي كضرب في هاد السطر هذا كيبان لك الخاصيات ديال كود كليون، ملي كضرب هنا كيبان لك الخاصيات ديال السيفيليتي، يعني كل سطر مستقل بذاته. دابا غنشوفوا هادو، غنشوفوا الدور ديال لي تاي. دونك قال لك هنا كود دو كليون، قال لك هنا نيميريك اونتيي. دونك شنو كنعمل؟ كنضرب هنا في نيميريك كنجيني هنا تاي دو شون، غنجيني هنا نختار اونتيي. صافي دابا نخدموا بهادي، هادو اللي كاينين هنا. دابا نضرب في سطر سيفيليتي، قال لك تكست كور. شنو قلت لكم انا كور كيكون فيه 255 حرف ياك، دابا وقع لك غيكون فيه غير 5 د الحروف، دونك غنجي هنا نزول 255 غنعمل 5. دابا نضرب في سطر لو نون. سطر لو نون قال لك هنا التكست غيكون لا طاي ديالو 20، يعني ما يكونش اكثر من 20. غنجي هنا نعمل 20. برينون قال لك هنا يكون 30، دونك غنجي هنا نعمل 30. لادريس تكست قال لك غيكون فيه 100، دونك غنجي هنا طاي دو شون حتى كنضرب في هاد الطاق، غنجي هنا غنعمل هنا 100. لا الفيل قال لك تكست ما حددلكش، يعني خليها 255. دات دو نيسونس سي اون دات اي اور، صافي ما كيكونش عندها طاي دو شون حيت هادو كيتبدلوا على حسب النوع. كتلاحظوا ملي كيكون هنا نيميريك كيكون هنا في جوج عندنا طاي دو شون فيها اونتي، داكشي ملي كيكون تكست كيعطي لي فونيتر اخرى. ملي كيكون عندي هنا مثلا دات دو نيسونس كيعطي لي مبدل، يعني على حسب التيب اللي عندك. نيميرو دو تليفون قال لك تكست 10، دونك غنعمل هنا تكست كور، غنجي هنا وغنعمل 10. صافي دونك هيدا نكونوا سالينا لي طاي. دابا غنشوفوا البارتي لي مهمه، دابا غنشوفوا لي كونتران. كونتران هما القيود. دونك شنو عندنا هنايا؟ قال لك كود دو كليون سي لا كلي بريمير دو لا تاب. كلي بريمير عاقلين عليها، يعني ملي غنجي نسيزي ما يعطيليش ندخل شي كود كليون معاود، مثلا الحضري ياسين عنده واحد ما يمكنش الحضري امين نعطيه واحد، يعني صافي واحد خاصه بالحضري ياسين. دونك هو باغ ديفو كيعطي لك الاولي كلي بريمير، ها هو باغ ديفو عطاني هنا مفتاح. في حاله لو ما عطالكش كتضرب فيها كليكي باليمين، هنا كاينه كلي بريمير، هاي كلي بريمير. صافي دونك هذه هي سي لا كلي بريمير دو لا. قال لك هنايا سيفيليتي غتكون ليست دي فالور سويفون، اما مسيو اما مدام اما مادموازيل، كنا كنعملوا في الاكسل ديك دوني فاليداسيون. دونك شنو غنعمل؟ غنضرب هنا في التكست كور، هنايا نمشي لهنا غنعمل اسيستون ليست دو شوا، يعني لائحه اختيارات. غنختار هذه جو تابري لي فالور سويتي حيت سنتينا غطابيهم. غنتمنى هنا سويفون، غنجي لهنا غنطابي مسيو، غنطابي مدام، صافي نعمل هنا ام او، غنطابي نتي بريسيدون، غنطابي هنا مادموازيل ام ال او، ها صافي ديك الساعه ملي كنجي هنا كنعمل سويفون تيرميني. هذه ملي غنكون كنعمر الطابلو غتبان لي بحال واحد اللائحه فيها مسيو مدام مادموازيل. اذا بغيتي تشوف هاد القيم ديالك واش طابا ولا لا كتضرب هنايا، ها هما مسيو مدام مادموازيل. صافي نرجعوا لهنا. دابا قال لك هنايا لو نون. لو نون قال لك سوغا افيشي اون ماجيسكول، يعني ملي تكون كتعمر الطابلو واخا تينا تدخل لو نون مثلا تدخل ال حضري كامل بها الحروف مينيسكول، ملي تخرج من ديك الكولون من ديك الطابلو هي اوتوماتيكمون ترجع ال حضري ماجيسكول. دابا انا غنتعلموا واحد حاجه مهمه في لاكسيس، انا عملت لكم هذا الجدول هذا فيه الشرح باختصار. ملي كيقول لك سوغا افيشي يعني ما كيفرضش عليك، انا كتبت لكم هنا بالعربيه باش تفهموا، ليس هناك الزام، يعني ما كيفرضش عليك. نهار اللي ما كيفرضش عليك كنمشيو نفورما. اذا قال لك شي نهار دوا اتر يعني هناك الزام، كتمشي نماسك دو سيزي. دابا حنا غنمشيو نفورما نعملو اكبر. دونك شنو غنعمل؟ نرجعوا لهنا. دابا لا ترجع افيشي لكم هذه باش تعقلوا. دابا قال لك لا لو نون سوغا افيشي اون ماجيسكول، دونك غنضرب هنا في لو نون، غنمشي لهنا فورما، كنجي هنا كنعمل اكبر. دابا هادي شنو كتعني؟ ملي غتكون كتعمر الطابلو واخا تدخل لو نون مينيسكول ملي غتخرج منه هو يرجع اوتوماتيكمون ماجيسكول، ولكن ما كيفرضش عليك السيزي، ما كيفرضش بانك تسيزيه ماجيسكول، سيزيه كيما بغيتي. صافي شنو عندنا هنايا؟ اي نون فيد. شنو معنى نون فيد؟ نون فيد يعني خصو لابد يدخلو،
ما يخليليش لو نو خاوي، ما كاينش ياخذ يجي للاوتيل وما يعطيناش الاصل ديالو. دونك هذه نون فيد كتعني خصو الزامي، يعني خصو لابد يعمر ديك لو شو، ما يخليليش يخاوي. دونك كنمشيو لهاد نول انتردي، الفراغ ممنوع، كنعملو وي، يعني بزز منو خصو يعمرو. دابا نمشيو برينون. برينون شنو قالنا هنايا؟ تكست 30 ديجا منها، قالنا هنا لا بروميير لتر دوا اتر ماجيسكول. شنو قلنا حنايا؟ اذا قال لك لا بروميير لتر دوا يعني هناك الزام، فين كنمشيو؟ ماسك دو سيزي، كنعملو اكبر ال اصغر علامه استفهامات. شنو كتعني هذه اكبر ال؟ يعني الحرف الاولي ماجيسكول، اللي موراها يكونوا مينيسكول. علاش دخلنا هنايا ال؟ هنا شملنا هنا علامه استفهام. ال كتعني الحرف اوبليغاتوار، يعني لابد يسيزي. علامه استفهام يعني كتعني اختياريه. دابا حنا نخدموا بهاد، عملوا هيدا اكبر ال اصغر من علامه استفهام، وفي واحد الفيديو غنشرح لكم شنو الفرق ما بين ال وعلامه استفهام اكسيتيرا. المهم دابا شنو كتعني؟ الحرف الاولي غيكون ماجيسكول واللي موراه يكون مينيسكول. دونك شنو غنعمل؟ غنضربنا في برينون، غنمشي ماسك دو سيزي حيت كاين تما قال لك كيفرض عليك، قال لك تما دوا، يعني كاين هنايا الدوا. زائد شنو غنعمل؟ غنعمل اكبر ال اصغر علامه استفهامات. شحال نعمل علامه استفهامات؟ هي نورمالمون خصني نعمل 29 حيت ال كتعني حرف واحد وعلامه استفهامات هما الحروف اخرين، يعني 29 من 29 زائد واحد كتعطي لي لا طاي اللي هي 30. دابا نمشيو لادريس. لادريس قال لي سوغا افيشي او ماجيسكول. دونك قلنا ملي كيقول سوغا ما كيفرضش عليك، غنمشيو فورما. شنو غنعملو اكبر، صافي. لا فيل قال لك ليست دي فالور سويفون تطوان طنجي غابه مكناس اكادير وجده. دونك شنو قلنا كنعملو؟ كنضربو في فيل، كنمشي لهنا كنعمل اسيستون ليست دو شوا، كنمشي جو تابخي كنعملو سويفون، غنجي لهنا وغنطابي المدن. صافي غطابي مثلا تطوان، غتجي تحت منها طابي طنجي، غتجي تحت منها طابي غابه، غتجي تحت منها طابي مكناس، ونتينا ماشي اكادير وجده. صافي ملي كنساليو سويفون تيرميني. غنجيو دات دو نيسونس. قال لك دات دو نيسونس سوغا افيشي سو سيت فورم. قلنا حنا ملي كيقولنا سوغا يعني ما كيفرضش عليك، يعني كنمشي فورما. دونك سوغا افيشي سو سيت فورم يعني نمشيو فورما، نخدمو ديك جي جي ام ام ا اللي كنا كنخدمو بهم في الاكسل. دونك شنو غنعمل انا؟ غنجي لهنا دات دو نيسونس، غنجي فورما. شنو عندي هنا مكتوبه؟ خصها تبان على هذا الشكل هذا، ياك؟ دونك شنو غنعملو؟ 1/1/2010. دونك شنو غنجي نعمل جي جي تيريت 6 ام ام تيريت 6 ا حيت هادشي ديجا شفناه في الاكسل، ياك؟ دابا نمشيو للنمره دو التليفون. نيميرو دو التليفون قال لك دوا اتر اكري سو سيت فورم. دونك نيميرو دو، بما ان قال لك دوا اتر قلنا كنمشيو لعين ماسك دو سيزي. دابا خصو يبان على هذا الشكل هذا. التليفونات كاملين غيكون عندهم زيرو في الاولي، بما ان زيرو ثابته نعملوها ما بين كيومي، حيت هادي زيرو كاملين بين تكون. الارقام مش كيكونوا اوبليغاتوار في لاكسيس كنرمزوا لهم بصفر، يعني ماشي لابد يعمر لي التليفون 10 الارقام، ما يخليش شي نمره ناقصه. انا من الزيرو انا من اسباس 00 اسباس 00 اسباس 00 اسباس 00 اسباس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. صافي دابا هيدا كنكونوا سالينا طابل نيميرو 1. دابا ملي كنسالي كنشد الطابلو بهاد اكس، كنعمل هنايا وي، صافي باش كنونجستري لي زانفورماسيون ديالي. بلاتي نكبر لكم هادي باش تشوفوها. دابا هو الطابلو هذا تكريا. اذا بغيتي تشوف ديك الطابلو ديالك كليكي فيه جوج مرات. اذا كليكيتي جوج مرات كيعطيك باش تعمر. ها هي ديك الليسته اللي عندنا. ها هي مثلا اذا طابيت هنا المينيسكول ملي غنخرج منه غيرجع اوتوماتيكمون ماجيسكول. هنا كيعطيك الحرف الاولي بوحدو اللي غيكون ماجيسكول، هي ديك البروميير لتر. هنا اذا طابيتي لادريس كيرجع كامل ماجيسكول حيت عملناها في لي. هنا ديك الليسته د الفي اللي قلنا ها هي. دات دو نيسونس واخا انا نطابيه مثلا بسلاش وغنطابي مثلا 2000، هيدا مثلا 2000 اللي غنخرج منه هو كيحتم عليا ديك المظهر اللي عملنا جي جي ام ام ا. بالنسبه لنيميرو التليفون كتلاحظوا جاو ديك الصفوره، واخا كنطابي انا الحروف، انا كنضرب في الحروف والو، خصك لابد تطابي الارقام كاملين. وهذا ما يمكنش يتخرج من هنا، بلاتي نطابيو بعدها الكود. اذا جيت لهنا مثلا بلاتي نختاروا هنا مثلا، دابا كنعمل ديك الساعه نوريكم كيفاش كنعمروا الطابلوس مثلا اذا جيت هنا وعملت هنا واحد، شوف ملي غنخرج منها ما يبغيش. دونك علاش بلاتي نعمركم هادو باش تفهموا. مثلا مدام نعملوا لنا شي حاجه، باش تفهموا الدور ديال كلي بريمير اللي شرحتكم قبيلاتي. شوف دابا ملي غنخرج قراو هادي موديفيكاسيون نو ريسك دو دوبلون. شنو معنى دوبلون؟ حيت هذا كلي بريمير ما خصوش يتعاود،
دابا انا هنا عاودتو، دونك خصني لابد انا ندخل شي نمره من غير واحد يعني جوج. اذا بغينا الطابلو نرجع نبدل فيه شي حاجه في الخاصيات ديالو داكشي، كنمشي للطابلو كنكليكي باليمين كنمي مود كرياسيون، ديك الساعه كنبدل اللي بغينا. دابا اذا نكونوا سالينا طابلو نيميرو 1 هنا غنوقف، فيديو اخر نعملوا الطابلو نيميرو